السلام عليكم. وصفتنا اليوم هي كيكة الطبقات، تجي من أروع ما يكون، خفيفة وسهلة التحضير. نحتاج 4 حبات بيض، كاس تاع السكر، نخلط جيدا حتى يذوب السكر، نخلط بال fouet فقط. من بعد نضيفو كاس تاع زيت بالتدريج مع الخلط باستمرار. نضيف كاس حليب بدرجة حرارة الغرفة ونخلط، فانيليا وأيضا نخلط. من بعد نبداو نضيفو في الفرينة. أنا ديت لي 2 كيسان وربع مع كيسين خميرة كيميائية، ونخلط بالضراب اليدوي. الفرينة ما تضيفوهاش دفعة واحدة، ضيفوا بشوية بشوية، المهم يكون الخليط خفيف نوعا ما. هاي تدي لكم 2 كيسان وربع. وفي الاخير نضيفوا ملعقة خل ونخلطوا، ونخلوا الخليط يرتاح 5 دقائق. نروحوا نوجدوا هذا الخليط اللي هو 2 ملاعق كبار تاع سكر ناعم، 2 ملاعق كبار نتاع كاكاو، ونخلطوا جيدا. هنايا قسمت الخليط الى 3، درت الجزء الاول ونديرو يطيب من تحت حتى ينشف كما راكم تشوفوا. ومن بعد نرش هذاك الخليط تاع الكاكاو والسكر، ونضيف الجزء الثاني نتاع الخليط نتاع الكيك. حاولوا انكم تقسموه بهذه الطريقة باش تغطى كامل السطح، ونديرو يطيب. اذا ال four تاعك يشعل من فوق تحت، شعلي من فوق تحت ونقصي. اذا يشعل من تحت برك ولا من فوق برك، شعلي من فوق وخليه يطيب على نار ناقصه، والصينيه تاعك هبطيها. بعدها درت الطبقة الثالثة، الرش اكيد ما بين كل طبقه وطبقه. ومن بعد هنايا راني درت كما راكم تشوفوا، ونعاود نديرها الطيب حتى الطيب تماما، ونتاكدوا بواسطة عود اسنان. تحت في الوصف راح نكتب لكم كامل الطريقة بالتفصيل. هنايا بعد ما طابت شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. درت لها glaçage اللي هو 100 غرام تاع شوكولا، 2 ملاعق كبار تاع زيت، و2 ملاعق كبار تاع كاكاو مرحي خشين كما راكم تشوفوا، وقسمتها وهذا هو شكلها النهائي. جربوها، متاكدة رايحة تعجبكم.